السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله كاع تكونوا bien وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. انا الحمد لله راني في نعمه. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا جيت نهنئكم بمناسبة دخول السنة الهجرية الجديدة، نقول لكم كل عام وانتم بالف الف الف خير، ربي يرفع علينا البلاء والوباء. اديتكم حبيباتي المحل بسمتي اللي هو خاص بتجهيزات العرايس. وين جاي exact هذا المحل حبيباتي؟ جاي في الدرب، في حي إفطون، في الدرب العتيق في ولاية وهران. تقدوا حبيباتي تدخلوا له من جيت فاليرو terminus تاع البوس 11، كاين تما هذيك الطلعة تاع الدرب تطلعوا معاها نيشان، هو جاي في القنت en face ليه كاين هذا ال grossiste تاع القماش، كاتبين هنايا بيع بالجملة فيرها ولا جاي هو en face ليه. ولا تقدوا حبيباتي تاني تدخلوا من جيت بولفار معطى، من جيت الجامع وين كاين الجامع وكاين هذاك جيجا اللي يبيع القش، تدخلوا نتوما من ديك الخشه تاع الدرب ولا حبيباتي تلقوه. وخليكم تاني انستغرام، خليكم الفيسبوك تاعه هو رقم الهاتف للتواصل مع المحل، واني خليت لكم تاني حبيباتي انستغرام تاعي الفوقه ولا حبيباتي على المحتوى اللي فيه. des fois نحط لكم في انستغرام تاعي نشارككم في حبيباتي مشتريات يومياتي، نتمنى كاع تتابعوني فيه. نبداو حبيباتي، كاين bon نبدا لكم بالسرابيت وصوالح الحمام. كاين هادو حبيباتي من 290 حتى 380. هاد les boîtes تاع les serviettes فيهم 6 pièces، يعني السومه تختلف على حسب الموديل. وكاين تاع 3 pièces من 220 260 فيهم 3 قطع تاني، كل موديل وتختلف السومه نتاعه. ونروحوا حبيباتي تاني les sorties de bain. Les sorties de bain تاني كاين فيهم les modèles، فيهم تاني كل واحد، وكاين اللي فيه ال brodé كل واحد شافيه من 450 الف وطلع. كاين تاع 500، كاين 560، كاين 600 الف، كاين 700، يعني كل واحد والسومه نتاعه، وكل واحد كل موديل وشحال فيه من قطعه. وكاين حبيباتي تاني الموديل اللي فيه البرنوس، كاين تاني المقامات تاع الحمام عنده حاجة شابه وعنده la bonne qualité. وبالنسبة لهذا المحل حبيباتي بغيت نقول لكم يبيع بالجملة ويبيع تاني بال détail، تقدروا تاني تشرو عليه كما اللي بغوا يخدموا على رواحهم هكا بالجملة تشرو عليه. وعنده تاني توصيل لكاع الولايات نتاع الجزائر، يعني يعني يوصلوا لك هذيك الحاجة حتى الباب دارك، والسعر يختلف على حسب كل ولاية. وبالنسبة للتوصيل تتواصلوا مع الصفحة ولا تتصلوا بهم في الرقم وهم يفهموكم التوصيل كيفاش يكون. وبالنسبة لي تاني قلت لكم تقدروا تشروا عليهم غير par فيسبوك، يوروا لكم les modèles وتخيروا وتوروا لهم الحاجة نتوما اللي راكم باغيينها ويوصلوها لك عندك حتى للدار، ولا بالمكتب اللي يرسلوا فيه اللي متوفر في كاع الولايات، تما تروحوا تجيبوا صوالحكم. Bon حبيباتي هاد المقامة اللي راني نوريكم فيها هذه دير 2,100,000، هي جاية style سربيته ب scratch وفيها البرنوس، فيها البرية معمره والفوطه فيها البنيقه وال tapis والقفه وال banc وال bidon تاني وال sabot. حبيباتي ال bidon جاي معمر يعني فيه كاع صوالحه، والبريه تاني فيها لداخل البنيقه وفيها الفوطه نتاع الدخول. هاي حبيباتي شوفوا وريت لكم كاع les détails تاعها، شوفوا حبيباتي حاجة شابه. وتاني عجبني هذا ال motif اللي فيها جاي فيها في الظهر، حاجة شابه ولوكس. كاين تاني موديل واحد اخر هذا اللي راكم تشوفوا فيه، يعني يختلف الموديل. وكاين تاني حبيباتي كاين تاني هذا الموديل هذا بال sortie de bain يتباع مقامه complet ب2,650,000، يعني هذا ما فيش ماشي كيما الاخر سربيته ب scratch، لا هذا sortie de bain بالبرنوس تاعه، يعني فيه الصوالح غير كيما الاخر، فيه القفه وفيه. وهذا القفه حبيباتي كيما اللي بغوا هذا style هذه 240,000 بصح خاوية. وكاين تاني هاد التروسات فيها 4 تاع les modèles 190,000، وتاني la couleur على حسب المقامة اللي يعني على حسب المقامة اللي تبغوها، هي فيها طاسه، فيها la boîte تاع الصابون، فيها تروسه واحدة اخرى، tapis، يعني قلت لكم فيها هادو 4 تاع les modèles، وعندهم تاني les couleurs. هاهما لا حبيباتي les modèles. صراحة انا هاد القفه عجبتني، حاجة شابه. وكاين تاني هاد ال banc مع ال bidon 240,000. تاني حاجة شابه. وكاين تاني هاد les trousses، هذا كي ال sac، هذا sac toilette، هذا تاني هذا والله ما على بالي السومه شحال، نسيت باش نسقسيه. و même les sabots تاع الحمام نسيت باش نسقسيه. وهذا المحل حبيباتي معروف بالمصداقيه تاعه، يعني ديك الحاجة كيما تشوفيها في التصويره كيما توصلك للدار تلقيها كيما la photo، يعني عندها ما شاء الله المصداقية قبل كل شيء. وعندها حبيباتي بلا ما نسو تاني les sorties de bain تاع الرجال من 360 الف حتى 690. عندها كاع les marques، كاين عندها توبي، عندها ايدان بارك. المهم كما قلت لكم السومه تختلف على حسب الموديل و la qualité نتاع ال tissu. نروحوا حبيباتي les valises، بلا ما نسو les valises اكثر حاجة تسقسوني عليها. كاين هذا الموديل 2,480,000، حاجة شابه. normalement فيه 4 pièces على حسب ماني عاقلة، normalement فيه 4 pièces. هذا importation، حاجة شابه ولوكس كيما قال غير تاع voyage. وكاين تاني هادو 1,480,000، هذا الموديل هذا اللي تشوفوا فيه ال rose وال beige اللي موراه وهذا ال grenat، هادو 1,480,000 فيهم 5 pièces، 3 تاع les valises وزوج تاع les mallettes. وكاين هذه اللي جاية شغل منقوشه، جاية 1,650,000، كما قلت لكم يختلفوا الالوان. وكاين هذه 1,700,000، وهذه اللي حداها اللي وريتها لكم شوية هكا. وكاين هذا ال blanc cassé 1,850,000، يعني حاجة solide وشابه. وكاين هذا الموديل ثاني، هادو كاين ال modèle chargé، كاين العرايس اللي بغوا يديروا هادوك les modèles chargés و pailletés، هادوك ثاني عنده وحاجه شابه. دوك نقول لكم نخلي لكم السومه. كاين هذا الموديل فيه 6 pièces 1,980,000، حاجة شابه، فيه 3 فاليزات وكابا وزوج تاع les mallettes. وكاين هذا الموديل في ال blanc cassé فيه 6 pièces ثاني 1,850,000. وكاين هذا الموديل ثاني اللي جاي فيه كي ال motif تاع بابيون حبيباتي، هذا جاي 5 pièces 1,950,000 وحاجه شابه. ونروحوا للقفاطن والتصديره اللي اكثر حاجة كنتو تقولوا لي عليها. كاين هذا القفطان تاع الصاري 2,700,000. bon التصديره راه داير لها واحد ال solde، ما عندي ما نقول لكم، انا صراحة عوروني. 2,700,000 حاجة شابه. شوفوا les détails، خليت لكم صورت لكم هاي les détails تاعه باش تشوفوها يا حبيباتي. وقلت لكم ثاني كراكو راه داير فيه promotion. وبغيت نقول لكم حبيباتي برك حاجة، الا وصلتوني ان شاء الله هذا الفيديو لاكبر عدد مشاهده، ولا شفت زعما اقبال كبير عليه، نجي ندير لكم واحد le pack في الجزء الثاني في الفيديو. غادي ندير لكم un bon plan de pack، ما عندي ما نقول لكم، يعني اي عروسه غادي يعجبها هذا ال pack ويعني غادي تفرح بزاف. وهنايا هاد البلوزة تاع المنسوج 1,200,000 بها بالمنديل، هذا ماشي حر، هذا جاي في ال demi، يعني حاجة شابه اللي ما تقدش، كاين اللي ما تقدش دير حاجة حره، كاين اللي سبحان الله يجيها غالي، هذا حاجة شابه. وكاين هاد الصاري راه دايرة promotion 2,200,000، هذا فيه les couleurs حبيباتي. وكاين حبيباتي هاد البلوزة تاني صراحة عجبتني بزاف، ال couleur والخدمة نتاعها تاني، و surtout tissu شباب بزاف، جاي في تول 3D، يديروا من 3,200,000 حتى 3,800,000، يعني عنده plusieurs modèles، ويختلف كما قلت لكم الموديل، يختلف السعر من الموديل ومن من الكتان. وهذا الصدر تاني تاعه صدر جاي مخدوم خدمة تاع اليد، وجاي صدر حر، يعني حاجة حره. و même الكتان تاني جاي تول 3D في الحر. المهم حبيباتي خليكم هنايا تتابعوا هاد les modèles ونعاودو نتلاقاو. وهنا حبيباتي كاين تاني هاد الكراكو تاع الشعر، راه دايرة promotion، حاجة شابه، راه داير حمله تاع تحطيم الاسعار، جاي بالسروال شلقه والقطيفه جاية قطيفة تاع الالمان، حاجة شابه وثقيله وحاجه لوكس ما تشهب ما والو. هادو حبيباتي كانوا كاع يديروا 3 ملايين و800، راه دار لكم واحد ال promotion هبال بالبزاف، راه دايرهم لكم من 25 حتى من 2 ملايين و500 حتى ل 2 ملايين و900. فيهم les modèles، يعني تختلف الموديل، ماشي كاع les modèles كاع كيف كيف، وكاين تاني تلقاو فيهم les couleurs شابين بالبزاف. وبلا ما ننسى حبيباتي قلت لكم ما تنسوش بلي غادي نجيب لكم زوج تاع les packs شابين، راه دايرهم هاد المحل حاجة شابه، زوج تاع les packs un bon plan في الشباب في الهبال. المهم حبيباتي ولا شفتكم طلعتوا لي هاد الفيديو لاكبر نسبه مشاهده، نحط لكم في الجزء الثاني. وتاني هاد القفاطن هادو يعني بقات له حبه حبه حبه، راه دايرة promotion هذا 1,350,000، جاي تاع تاع يدو حاجة حره. وهذا الباج فيه زوج تاع les modèles، هذا راه دايرة 800,000، وهذا الموف 1,200,000، وهاد ال rose clair 1,200,500، حاجة حره وتعميره حره شابه تاع اليد. والصبابيط تاع التصديره تاني هادو حبيباتي عنده من 220 حتى 330، les modèles تاع دروك حاجة شابه تاع 2021، فيهم في ال argent في ال doré في ال rose gold، يعني حاجة شابه. وكاين تاني في ال noir تاع قطيفة كيما هكا للملايات ولا حاجة شابه. وكاين تاني les pochettes تاعهم حاجة هبال. وكما قلت لكم حبيباتي، قلت لكم اذا وصلتوا لي الفيديو لاكبر نسبه مشاهده نتلاقاو في الجزء الثاني، غادي نجيب لكم زوج تاع les packs راه دايرهم promotion حاجة شابه، على بالي بلي غادي تشكروني بزاف surtout العرايس. والمهم حبيباتي نروحوا هنايا les pochettes، عنده كاين تاع 190,000، من 190,000 حاجة لي جو شوية simple، لي جو كيما العرايس لي بو هكا حاجة خفيفة ولا 190,000. وكاين ال chargé 260، خير ما تروحوا تشروهم 300,000 400,000، عنده 260 ويدير لكم سومه شابه. نتوما كي تروحوا عنده للمحل قولوا له جيناك من عند ال youtubers بالتلباهيه، يتهلا فيكم ويدير لكم سومه شابه. ونروحوا هنا الحزامات اللي كانت واحد المشتركة قالت لي عليهم، كاين هذيك الصغيرة اللي راها حدا les pochettes، هذيك حبيباتي 270، كاين هذا ال doré وال argent 280,000، وكاين هذه الرابعة اللي راها حداهم اللي فيها كي الورده كبيرة في الوسط 390. وهذوك زوج كاين وحده تاع 420,000 و 460,000، ويقعدوا لكم ما يكحلوا ما والو وحاجه شابه. المهم حبيباتي كانت هذه هي الفيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله تنال اعجابكم. كما قلت لكم نعاود نقول لكم بلي هذا المحل جاي في الدرب في ولاية وهران، محل بسماتي. نخلي لكم رابط الفيسبوك تاعه ورقم الهاتف في صندوق الوصف، ونخلي لكم تاني انستغرام تاعي والجيميل تاعي للتواصل والاعلان في صندوق الوصف حبيباتي. وما تنسوش حبيباتي راه كاين الجزء الثاني لهذا الفيديو، بصح الا شفت نسبه المشاهدة يعني مليحة ندير لكم الجزء الثاني. وراني جايبت لكم deux packs des bons plans في الهبال، يعني حاجة شابه بالبزاف. المهم حبيباتي تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في فيديوهات اخرى ان شاء الله. ما تنسوش حبيباتي تابعوا القناة، ويعني كثروا les j'aime و les commentaires، ونتلاقاو في فيديوهات اخرى، وسلام.